Donc بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق وأشرف المرسلين. خوتي، السلام عليكم. إن شاء الله on va refaire ce qu'on a fait dans la dernière séance de TP de fabrication mécanique concernant la création d'un flacon. Donc pour commencer, il faut ouvrir ici une fenêtre s'appelle Generative Shape Design. Donc on clique sur cette tâche. On va donner un nom quelconque. Donc نسميوها flacon 4 parce qu'on a déjà ce nom là. Donc ok, ça c'est la fenêtre sur laquelle on va réaliser notre TP. Moi, j'ai déjà fait toutes les étapes jusqu'à la dernière étape dans ce qu'on a vu dans la salle. Donc هنا voilà, voilà, il est là. Donc j'ai déjà réalisé هاد ال flacon là. غادي نمشي ان شاء الله étape par étape pour arriver à la fin, à la réalisation ديال هاد ال flacon هذا. Voilà, donc ال fenêtre ديالنا اللي غادي نخدمو هي هادي، donc اللي سميناها flacon 4. Donc première chose, حنا عندنا هنايا déjà في ال PDF واللي غادي نمشيو عليه ال flacon ديالنا خص doit, donc la réalisation doit respecter هاد les normes اللي عندنا هنايا. Donc il existe 5 plans: 1, 2, 3, 4, 5, donc décalés entre eux par des différentes distances. Donc إن شاء الله on va commencer par cette tâche, de la tâche ديال création ديال différents plans décalés entre eux par des distances différentes. Donc باش نديرو هاد la tâche هادي, il faut seulement sélectionner le plan de référence. هنايا on a choisi plan XY ونديرو هاد l'icône هادي ديال définition de plan, ou bien تقدر تكون ما كايناش هاد l'icône هادي على l'interface ديال ال fenêtre ديالنا، donc كتكون دائما مع هاد trois icônes. Donc on clique sur plan, donc هنايا pour définir d'autres plans. Donc on va définir un deuxième plan. هاد deuxième plan يكون décalé par rapport à هاد ال référence اللي هو plan XY ب 18 millimètres d'après ce qu'on a في ال PDF, et ainsi de suite. غادي نبقاو ماشيين هكذا. Plan تاني, je pense بشحال مديكاليين؟ ب 161. Donc non, attends, هذا déjà, donc allez, voilà, deuxième, donc غنديرو le décalé, voilà, donc 161. نديرو هاد la tâche باش بقى نبقاو نشوفو دائما شنو كنديرو. Après عندنا plan décalé مع par rapport plan de référence ب 213. Donc voilà, هنايا pas de sélection, يعني ضروري خصنا نديرو plan ديال référence, donc 213, ok. Après نشوفو هنايا ديالنا. Après عاوتاني باقي لنا un autre plan, نسيليكسيوني plan de référence, نديرو bouton, نشوفو 213, عندك 226, 246, donc 226, voilà, et un autre هو 246, voilà. Donc هادو هما les différents plans qu'on va les utiliser après. Voilà, 3, 4, 5 et le plan de référence qui est le sixième. Donc, هاد les plans كيبانو لنا هنايا. Donc on va les renommer. Le premier, on va la nommer Z18 باش غنحتاجوهم après et même pour ne pas se perdre. Donc ça, c'est Z, je pense, combien? 161, 61, ok. Je vois le plan هذا, propriété, donc on va le renommer Z, je pense, 213 إلا ما خانتنيش الذاكرة. Voilà, 213. L'autre, Z, voilà, Z, je pense 206. Ok, attends, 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 213, 200, voilà. Et le dernier, voilà, c'est de Z 246. Ok. هنايا في هاد le plan, في هاد le PDF, qu'est-ce qu'on a? La création d'un flacon هذا va se faire en commençant par هاد le plan هذا. غنحتاجو المرة الأولى هاد ال plan, deuxièmement نخدمو على هاد le plan, le cinquième, et après نخدمو على le premier plan وغادي نشوفو داكشي الاخر après, d'accord? Donc on commence par premier plan اللي غنخدمو عليه هو Z 18, Z 18. Donc sélectionner Z 18 وغادي نكريو première esquisse ديالنا هنايا باش ما ندوخوش. في première esquisse شنو غنديرو؟ نديرو واحد ال cercle centré هكذا. هنا ركزوا معايا مزيان، غنديرو deux cercles. شوف منين sélectionner غيكونو coïncide مع هاد l'axe H. Voilà, deuxième cercle حتى هي coïncide, يعني حتى كيبان لي هداك le trait bleu. Voilà, troisième cercle غتكون كبيرة كبيرة comme ça. Donc troisième cercle هنايا، من بين هاد ال cercle هادي وهادي كاين واحد contrainte de tangence, ok? بين هادي وهادي كاين contrainte de tangence, ok? هنايا on va éliminer هاد la partie هادي. كيفاش غنديرو؟ نشدو la gomme et on efface. Voilà, seulement sélection et on efface. دابا le problème qui se pose à ce niveau هنايا, avant d'avancer, il faut définir هاد les dimensions ديال هاد les cercles اللي عندنا. Normalement هادي عندنا d'après هاد PDF 18 وهذا ال rayon ديالو 125. Donc هنايا 18, le rayon, faut faire attention, ماشي ال diamètre. دابا هنا normalement par défaut كيعطيك diamètre, donc نكليكيو deux fois ونديرو 18. Il faut faire attention واحد الحاجة واحدة أخرى، هي هنا ال diamètre c'est 18، هي أن فاش كان normalement les dimensions من الأحسن ما نكليكيوش deux fois sur cercle باش كيعطينا هنايا. هادي normalement هادي يعني modifiable، نقدروا نديرو هنايا le rayon اللي بغينا، ولكن après il peut se modifier d'une manière autonome. Mais فاش كنديرو ال cotation هادي donc ما يتموديفياش نهائيا. Donc سيليكسيونيو هادي، نديرو ال cotation, donc نديرو même rayon 18 18, donc ok. Voilà, هذا تا هو عنده le rayon ديالو اللي هو combien? 125, je pense, 125, ok. Donc دابا qu'est-ce qu'il reste? Il reste d'éliminer هاد ال partie هادي وهاد ال partie هادي. كنستعمل واحد l'astuce بالنسبه لهادي. هو اننا في هاد les icônes اللي كيكونوا مع la gomme كاينه هاد la tâche اللي سميتها réélimination. Réélimination، شوف، باش نسوبريميو هاد ال partie supérieure، كنسيليكسيونيو ال partie inférieure ونكليكيو على l'axe، donc كتمشي هاد l'axe H، كتمشي لنا ال partie. مزيان. Après خصنا نمسحو هاد la partie هادي، partie هادي ب la gomme tout simplement. نجيو لهنا غادي، donc بقات لنا هاد ال partie هادي. مزيان. Maintenant نشوفو، خصنا نسوبريميو de même manière هاد ال partie هادي اللي زايده. Donc نجربو بهاد الطريقه، واخا ما سقطليش، ما عرفت علاش ما كيعطينيش ندير نفس الطريقه ديال هذا، لكن je vais essayer avec. Donc partie supérieure ندير partie دي، non، donc ما عطانيش. كاين بزاف ديال les méthodes. نشوفو هاد ال méthode هادي ديال ان حنا normalement خصنا نسوبريميو غير ال partie اللي من هنا، يعني هاد البلاصه خصها تبقى coïncide. هادي l'extrémité محتاجينها حنا، donc غنجيو داك l'extrémité، يعني coïncide. خصكم تردو البال مع ال coïncidence. Donc وغادي نخليو داكشي هكداك ونجيبو la gomme ديالنا، la gomme كتكون هنا، غنسوبريميو هاد ال partie هادي. Donc هاد ال trait اللي صابنا المره الاولى غادي نعاودو نسوبريميو pour la deuxième fois. Voilà، donc حصلنا. Donc qu'est-ce qu'il reste؟ ال reste هو هاد les extrémités بيننا كاين واحد la distance. داك la distance c'est combien؟ هي je pense 94.8. Donc نجيو هنا نديرو، voilà، من هنا نسيليكسيونيو هادي، donc et après précis, donc je pense combien؟ 94.8, 94,8. Ok، مزيان. دابا qu'est-ce qu'il reste؟ Il reste de باش الى لاحظتو هنايا في l'autre schéma اللي عندنا مصوب معدل هنايا l'esquisse، première esquisse، الى لاحظتو هنا غيبان لكم بلي ان هذا كلشي en vert. En vert ça veut dire داكشي راه فهمتي ما يمكنلكش تشونجيه. علاش؟ لان كلشي مكوانسيدي، كلشي يعني دايرين la cotation. Donc كاينين هادو اللي دائما كيكونوا بالخضر، يعني ça veut dire inchangeable، يعني انا واخا نحرك انا هادي غتحرك، ولكن داك la distance بين هاد l'extrémité وهاد l'extrémité هادي دائما كتبقى la même، يعني نفس ال distance. Donc نرجعو لل cas اللي كان عندنا هنايا. بقات لنا غنشدو هاد le centre ديال هاد ال cercle هاد اللي هي 125 ونديرو لها ال coïncidence مع هاد l'axe هذا. Voilà، donc نسيليكسيونيو هادي وهاد l'axe هذا، donc après نديرو هادي، donc نديرو coïncidence. Voilà، ok. Qu'est-ce qu'il reste؟ Cela fixe. Ah, reste que ce point, je pense خصو تا هو يكون coïncide avec هاد l'axe هذا باش ما بقاش عندنا المجال. Voilà، donc هنايا خصنا دابا maintenant في هاد le cas هذا، واخا انني دابا راني مكليكي على هذا وكان كنبالي la souris، donc ما كاينش déformation ديال structure اللي درنا، يعني la forme ديال هذا ما كديفورماش. Donc هنايا دابا سالينا l'esquisse ديالنا الاولى ونخرجو في le plan اللي درناه، عقلو مزيان، هي Z 18. Donc deuxième esquisse هي تكون هنايا، تكون هادي. خصنا نكريو هاد ال cercle اللي عندنا هنايا اللي جات في ال plan ما قبل الاخير، في ال plan اللي حنا مسميناه Z 226. غنجيو ل Z 226، غادي نكريو ال deuxième esquisse. Voilà، deuxième esquisse, comment elle est؟ Je pense هنايا عندنا، الى رجعنا لل PDF، كاين واحد la distance ديال 13.6 من بين l'axe ديال. L'esquisse الاولى ديال ال plan هاد الاول هذا، ومن بين l'axe ديال ال cercle الثانيه اللي غادي، donc كاين واحد la distance. En plus عندنا هنايا واحد ال diamètre ديال 34 millimètres diamètre. Donc هنايا غادي نقربو شويه، voilà، غادي نجيبو واحد ال cercle. هاد ال cercle خاصها تكون coïncide مع هاد l'axe هذا، comme ça. نديرو ال cotation. قلنا ال diamètre عندها 34، donc ال centre، donc هذا يكون 18، ياك؟ نديرو ال diamètre، non، ماشي 18، donc هنا عندك 34. OK، voilà، diamètre 34، n'est-ce pas؟ Voilà، diamètre 34، voilà. Après غادي يكون la distance بين هادي، بلاتي نديرو ال cotation بين ال centre ديال هاد ال cercle هادي وهاد l'axe هذا اللي هي 13، شحال؟ 13,6. نديرو 13,6، نديرو OK. مزيان. Normalement حنا كنخدمو غير ما خصناش ال cercle هكذا، لان après غادي نحصلو عليها par symétrie. Donc خصنا نمسحو هاد ال partie supérieure. شنو كنجيو لهاد البلاصه د la gomme، عندك دائما هذا كيمكننا باش اننا نمسحو demi cercle. نسيليكسيونيو ال partie inférieure ونجيو لهنا هذا et on clique، donc هذاك ال partie طارت، ال partie الفوقانيه مبقاش. Donc مزيان. Jusqu'à maintenant on a créé deuxième esquisse. Deuxième esquisse اللي مطلوبه منا حنا كريناها. Je pense que ce travail était là demandé. Donc pour ne pas affronter d'autres problèmes par la suite، نخليو حتى هادي نخليوها fixe مع هذا. Donc نديرو contrôle مع هاد l'axe هذا، نديرو donc نكوانسيديوهم باش ما نبقاوش مشكل après. Donc OK، صافي، نخرجو من هاد l'esquisse هادي. دابا الا لاحظتو هنايا عندنا واحد، voilà، عندنا هنايا واحد l'esquisse التحتانيه غادي يكونوا en contact. ال contact بيناتهم غادي يكون بحال واحد rayon، واحد trait ديال واحد ال cercle غيكون عنده واحد ال rayon. Donc هنايا ما ندخلوش l'esquisse، وانما غنجيو directement لل cercle وغادي نحاولوا ما امكن نكونيكتيو هاد الجوج ديال هنايا. النوع ديال ال cercle اللي باغيين حنا، باغيين cercle défini par deux points et un rayon. Donc premier point, on va choisir ça avec ça, pas de sélection، زعما ce support، support باقي ما كاينش. Donc support غيكون هو هذا اللي هو le plan ZX. علاش؟ خاصنا رسمنا، attends، هنايا قال لك بلي ان rayon صغير بزاف، ما يمكنش. Donc هنايا غادي نديرو 750. Normalement حنا معطينا 750، نديرو OK. ها هو ça marche دابا، صافي، مزيان. Après نعاودو même tâche، نسيليكسيونيو ال point هادي. ردو البال مزيان، انا سيليكسيونيت المره الاولى، هادي هي الاولى، دابا نسيليكسيوني هادي. علاش؟ لحقاش يوقع مشكل، هي ماشي زعما حتى الا طلع يطلع، عوض يكون خارج l'extérieur يجي داخل. Donc هنايا نختار هاد ال point هذا، من بعد ندير هذا، voilà. Support يكون نفس ال support اللي درنا قبيلاتي. هنايا نديرو 400، donc OK، مزيان. دابا مزيان، دابا غادي ندوزو l'autre plan. هاد le plan هنايا خصنا يكون عندنا واحد l'esquisse هنايا في هاد البلاصه هادي، في هاد le plan هذا، ولكن هذاك l'esquisse تكون بحال تقريبا هاد l'esquisse اللي درنا المره الاولى، غير هي هنايا كان عندنا l'extrémité من هنا لهنا 94.8 déjà définie، mais هنا في البلاصه les extrémités, comment elles sont définies؟ L'ont défini par l'intersection ديال هاد le trait اللي درنا الاخري مع هاد le plan هذا. Donc حنا غنديرو l'intersection ديال هذا، l'intersection، fonction اللي كدير l'intersection ها هي هادي تحت منها، l'intersection سميتها intersection. نسيليكسيونيو هاد premiers éléments مع هاد le plan هذا وغنديرو OK. غنشوفو. L'intersection pour deuxième fois باش نحددو deuxième point، هاد ال premier élément مع هاد le plan هذا. Le plan هذا هو le plan Z 161. ردوا بالكم، راه هذا 161، ماشي هذا اللي هو 213. Donc OK، voilà. Donc دابا راه عندنا باش غادي نحددو l'extrémité ديال l'esquisse اللي غنديرو هنايا في هاد le plan ديال 161. غنسيليكسيونيو هاد le plan. كاين بزاف ديال les méthodes ديال sélection، اما هنايا اما هنايا اما، المهم كاين deux méthodes. غنسيليكسيونيو ونديرو l'esquisse هنايا دائما باش يبان الامور مزيان. نقربوه شويه هنا. Par la même stratégie qu'on a fait pour le premier esquisse, première esquisse, on va travailler dans ce plan. هنايا qu'est-ce qu'on va هنايا عندنا؟ On va créer واحد ال cercle. Voilà، ال cercle normalement خاصها تكون كما قلنا coïncide مع هاد l'axe. ردوا بالكم معايا مزيان. Cercle واحدة أخرى عاوتاني تاهي تكون coïncide. هاد الطريقة هادي أحسن ما نبقاو نديرو هذا وعاد في الأخير نبقاو نديرو ال coïncidence ديال ال centre. من الأحسن نديروها من الأول باش منتعذبوش. غنشوفو شي cercle تكون كبيرة ومن بعد غنديرو غنديفينيو les contraintes. Donc هنايا هادي مع هادي غنديرو كاين واحد ال contrainte de tangence، نديرو OK. عندك هادي مع هادي ثاني كاين contrainte de tangence، نديرو OK. Je pense كاين شي خطأ، ماشي شي خطأ وإنما annuler. مبقاش في مشكل. نديبلاسيو هذا واحد شويه. معرفتش المشكل هذا، نقص نشوف باش نعرفو. Bon voilà، هادي مع هذا tangence، voilà، خصو يكون tangence من الداخل ماشي من على برا. Donc مزيان هنايا. Donc خصنا كما درنا في ال première esquisse غناليمينيو هاد ال partie اللي زايده هادي. هنايا عاوتاني نقربو واحد شويه، لا ناليمينيو هاد ال partie هادي، نديرو داك ال fonction هادي ديال l'élimination، سيليكسيوني هاد ال partie مع هاد l'axe، درنا هادي. من بعد نديرو la gomme ونطيرو هاد ال partie هادي. لا ما كتبغيش تخرج même. المهم ندير le trait هنايا، le trait يكون coïncide مع هاد ال cercle في نفس الوقت coïncide مع l'axe، وغادي نجيب la gomme وغادي نطير هاد ال partie هادي، وغتبقى لي هاد ال partie هي خصني نطيرها. Donc qu'est-ce qui reste؟ Voilà، دابا عندنا اللي بقى هو ان خصنا هاد les points هادو نقربو شويه باش يبان. هاد les extrémités خصهم، هادي خصها تكون coïncide مع هادي، سيليكسيونيهم بجوج. لا، خصها تكون coïncide مع هادي، هادي coïncide مع هاد le point، contrainte et on fait coïncidence. هنايا même chose، هادي مع هادي. داك ال croix راه هي زعما علامة شي signe ديال l'intersection اللي قبيل حددنا. Donc نديرو هنايا coïncidence، نديرو OK. هنايا شنو عندنا مشكل؟ هادو حتى هما عندهم، شفنا في PDF R هي عندها 18 هنايا R. هاد R هادي هي ديال section BB. شوف هنا عندكم section 1 1 اللي هي هادي، هي A A A A، هنايا BB BB. Donc يعني هذا ce qui existe في هاد ال plan راه هو هادشي هذا. جا عندنا R 18 وهذا عنده 60,2. Donc هنايا R نجيو ال cotation نديرو قلنا 18 في ال rayon. هذا même chose، cotation نديرو 18. OK، هذا تا هو عنده 61. 60,2. Ok, donc c'est bien jusqu'à maintenant. كنظن ان القضيه ماشيه. Voilà, ما نسينا والو, je pense. وقيلا ما نسينا والو, غير هاد ال point هادي je pense بلي راه fixe مع الاخرى. نتمنى الله ما يوقعش شي problème. Donc نخرجو من l'esquisse. Après هاد l'étape هادي, علاش كنحصلو هنايا؟ On va utiliser واحد ال fonction اللي غتخلي درنا واحد القشره, واحد le plan selon هاد les traits, كل واحد كيفاش غادي. هنايا la définition des surfaces multisection, غنديرو واحد la section غادي نديفينيوها بهاد les esquisses اللي كرينا في les plans. Donc section هنا, donc plan الاول, الثاني, l'esquisse الاول, l'esquisse الثالث. Après غنختار واحد les guides, ال guide الاول, ال guide الثاني, نديرو OK. Donc ها علاش كنحصلو. Après هنا من بعد شنو غنديرو؟ باش غادي دابا لحد الان رانا خدمنا غير من هنا لهنا, voilà, من هنا لهنا. Donc دابا غادي نخدمو على هاد ال partie التحتانيه اللي من بين هاد ال plan ديال Z18 وال plan de référence. Donc خصنا هاد ال section هادي غادي خصنا تزيد تهبط لتحت. كيفاش غادي نديرو لها؟ Horizontalement نستعملو هاد fonction ديال l'exploration, l'extrapolation, ماشي l'exploration. في الاول خصنا نحددو l'extrémité, l'extrémité هي هادي. Après هاد ال surface extrapolée هي هادي هنايا. Normalement هنا عاطين par défaut 10 millimètres. الا شفتو فاش كان augmenter هنا راه كتزاد داك كتهبط. Donc حنايا عندنا la distance بين ال plan الاول والثاني 18, donc c'est mieux de choisir par exemple 25, نديرو OK. Après donc مزيان. Donc هنايا après غادي خصنا نديرو la base ديال هذاك flacon ديالنا. Donc غنختارو هاد le plan هذا اللي هو plan ZX, نديرو l'esquisse, كليكيو على l'esquisse. في هذاك ال plan غادي نرسمو واحد le trait اللي خصو يكون coïncide, يعني en coïncidence مع هاد l'axe ديال H تحتاني في مره. Voilà, donc هنايا نخرجو من l'esquisse. علاش حصلنا؟ Donc هذا راه il faut faire attention, هذا راه خصو يكون coïncide مع داك l'axe H ديال هاد ال plan هذا. راه ماشي ال plan اللي كرينا, ال plan ديال ال référence الاول, هاد ال plan هذا اللي هو plan ZX. Après من خلال هذا غادي نكريو هنايا واحد la base. باش نكريوها بهاد ال fonction ديال extrusion. الا لاحظتو هنايا فاش غادي نزيد في ال dimension هو كيتفاريا لنا في هذا الاتجاه. Donc حنا خصنا انفيرسيو la direction باش وقعنا l'intersection بين la base وداك هاد بحال le mur الا بغيت تقولو. OK, donc دابا le problème هو ان خصنا هاد ال surface اللي زايده خصنا نقطعوها. Donc qu'est-ce qu'on va utiliser؟ هنا واحد المنشار, ماشي غنستعملوش هادي ال découpe وانما نستعملو غير élimination, élimination. فمهم ال concept ديالها شنو هو؟ كتسيليكسيوني les surfaces اللي خصك تبقى محتفظ بهم. حنا خصنا نبقاو محتفظين بهذا وهذا. Donc هادوك اللي غادي يتقطعوا كيبقاو يبان لنا كما كتشوفوا هنايا ال couleur ديالهم, ها voilà باهت. نديرو OK, voilà هما مشى. دابا شنو بقى لنا في هاد le trait هذا؟ راه خصو يكون congé, ما خصوش يجي هكذا. هنايا عندنا congé بواحد الطريقه déformée. هنايا عندنا congé يكون عنده هنايا واحد le rayon différent ديال هذا ال rayon اللي كاين différent بحال هاد ال rayon جوج, كاين واحد النوع ديال ال symétrie هنا. المهم باش نديرو هادشي هذا في الاول نحتاجو des points d'intersection غادي نعتمدو عليهم باش اننا نبريسيزيو مزيان les rayons ديالنا. هاد l'intersection غنديروها بين هاد le trait هذا. مع هاد l'arc هذا. Donc غادي نستعملو هاد ال fonction ديال l'intersection، غادي نسيليكسيونيو هاد الاول مع هذا مع هذا هذا. Donc OK، عطانا واحد ال point d'intersection. عاوتاني هنايا même chose، غنسيليكسيونيو هذا مع هذا. Non, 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 il faut bien préciser هذا. Donc نديرو intersection مع هذا، نديرو OK. الله اكبر. Après غنديرو l'intersection. شوف هنايا خصنا هنايا في هاد l'arc هذا، ولكن خصنا في ال milieu. Donc غنديرو l'intersection ديال هاد ال plan هذا اللي هو ديال Y Z، انا سيليكسيونيتو déjà، مع نديرو l'intersection. Donc هذا ها هو déjà sélectionné مع هذا. ما عرفتش علاش ما عطانيش. Voilà، مع exactement هذا، نديرو OK. ها هو عطانا هنايا واحد ال point d'intersection. Donc مزيان، نقدرو نحتاجهم après. دابا غادي نديرو هاد les congés اللي تكلمنا عليهم قبيله. Voilà، ال congé كاين هنايا واحد ال fonction، فين هي هادي؟ ال congé نستعملو خصو يكون variable هذا. Donc regarde هنايا في هاد l'arc هذا يكون عندنا واحد ال congé اللي عنده في ال rayon ديالو كنظن 18، لا ما خانتنيش الذاكرة، كنظن 18. R4 شحال كيساوي؟ لا، c'est ماشي هنايا 14، 14، 14. الاخر كنظن فيه 4. Voilà، voilà، هنايا عندك 4، voilà، هي هادي هي هادي، وهنايا عندنا 14. Donc voilà، غنجيو لهنا غادي نديرو 14 ماشي 18، 14 هنايا. هاد les deux éléments راه هما هادو، هادي مع هادي، المهم هما هادو. غنديرو OK. دابا غنخليو هذا وغادي نمشيو لهذا هنايا. خصنا نردو بالنا هذا هو يكون 14، ولكن في هاد les points راه خاص يكون هنا هذا les points. Voilà، عرفت علاش non هنا خصنا في هاد l'élément هذا. Attends، علي واش نعاودو من الاول علي. Voilà، ندير واحد l'arrêt variable، ها هو هذا ياك congé، يا ربي congé variable. Donc نديرو 14 premier arrêt هو هذا ياك، réélimination arrêt 4. مزيان، les deux éléments هذا متفقين مزيان. دابا غنديرو هذا l'arrêt 2، voilà. Donc bien défini مزيان، هاد ال point هادي d'intersection مع الاخر. Voilà، OK. Donc دابا باقي خصنا واحد l'arrêt اخر اللي هو هذا. شوف تبع معايا مزيان، هو دابا قلب لي عندنا 4 points، ال variation كاينه au niveau ديال هاد ال point هذا، ال point هذا. المهم هاد les points زعما عندنا 4. هنا غنزيدو داك ال point الاخريه اللي درنا، غنزيدو هذا troisième élément زاد، حنا غنزيدو هادي، وهنايا غاديش نديرو 14 وانما نديرو 4. نشوفو كيفاش يطلع هادشي هذا. Non طلع هو هذاك، كاين شي problème، دا وقعنا مشكل معاه. Point je pense خصنا éliminer هادي، éliminer هادي، éliminer هادي باش ما يبقاش يخدم en considération. نديرو غير هادي، نديروش فيها 14، فيها 4، نزولو هادي. Voilà، شوفوا دابا كيفاش. شوف، pour la troisième fois غادي نعاودو هنايا. Congé مزيان، بحال نستافدو من هنا. نجيو ال congé الاول، نديرو فيه 14، مزيان ياك؟ هو هذا 14، deux éléments، مزيان. غنجيو نشوفو الا درنا aperçu درنا مشكل، خليو هكاك. ندوزو tangente deux éléments point، voilà، هما هادوك variation cubique. Donc دابا ندوزو لل deuxième arrêt. هذا حتى هو فيه، ولكن قالك 3 éléments. Non، حنا مخصناش 3 éléments، حنا خصنا بالنسبة au niveau ديال les éléments sélectionner، وغادي نجيو هنا، خصنا هاد l'élément هذا، نزولو علينا هاد l'élément هذا، نزولو هذا لحقاش هادو، لا، خليو هذا، نزولو هذا، voilà، خليو هكا. نجيو pour l'arrêt واحد اخر ونديرو هادي هنايا. غادي نجيو لهاد ال quatre éléments وغادي نزيدو واحد هذا، ولكن غنعطيوه 4، voilà. دابا مزيان، الا لاحظتو هنا معايا مزيان، عندنا هنايا 14، هنايا 14، 14، وهنايا à ce niveau في هاد البلاصه هادي بالضبط. هداكشي علاش درنا داك point d'intersection، باش هنايا يكون عندنا 4 فقط. نديرو OK، voilà. دابا حصلنا على داكشي اللي كنا باغيين. نرجعو. نتمنى هادي فيها واحد شويه ديال الصعوبه، ولكن هادي كما كاينه في الاخر، كما كاينه في ال PDF ديالنا. Voilà، c'est comme ça، voilà. Après دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا كنظن نديرو ال symétrie. ال symétrie، نرجعو للاخر باش ما نشوفو فين وصلنا. هذا déjà عندها réalisé، هذا ديالي، ما تلفوش. هذا qu'est-ce qu'il reste؟ Congé après congé، voilà، symétrie. Symétrie، on a utilisé واحد ال fonction اللي هي فيها داكشي ديال نقلبو عليها في هنايا. Donc symétrie هنايا كاينه، voilà، هي symétrie. شتي، انا عاودو هنايا، شتي في هاد البلاصه هادي هنايا كاين symétrie. L'élément كاين référence l'élément. عموما l'élément هو le corps، هو le corps، هاد le corps هذا، وال référence غيكون، donc نديرو هذا، وال référence غادي يكون هو هاد le point. Donc هانتوما كتشوفو، نديرو OK، voilà، ها هي، هو ال flacon ديالنا قريب يوجد. دابا رانا درنا réalisation من هنا حتى لهنا. كيبقى لنا هاد ال partie هادي، خصنا حتى نقدوها. هنايا بالنسبه لهاد ال partie هادي، الا لاحظتو في هاد ال plan هذا، غندير واحد l'esquisse، وإلا رجعنا لل PDF غتشوفوا بلي ان هاد ال cercle هادي مع هادي عندهم نفس l'axe، غير مختلفين ان هاد التحتانية عندها 34 في ال diamètre وهادي عندها 22. Donc غادي نجيو لهنايا وغادي ندير واحد l'esquisse، voilà، نقربو شويه هنايا. غادي نجيو نديرو واحد ال cercle، غادي تكون هكذا، المهم coïncide على l'axe H، تكون هكذا. لا لا، attends. Donc voilà، هنايا نديرو cotation، قلنا عندها في ال diamètre 22، 22 diamètre، OK. حاجه واحده اخرى هو ان هاد l'axe هذا مع l'axe ديال هادي خصو يكون بحال coïncide. كيفاش غنديرو؟ هو ان غادي نديرو contrôle هادي مع هادي، نسيليكسيونيهم بجوج وغادي نجيو لهنا. غادي نديرو concentricité، نديرو OK. Donc هما دابا concentrés مزيان. دابا كنظن رانا درنا واحد لا جزء مهم من العمل. Voilà، هنايا après غنجيو لهاد ال cercle هادي وغادي نديرو داك ال fonction اللي درنا قبايله فاش هبطنا نخدمو بداك ال plan اللي داك، voilà، داك la surface اللي بقات لنا بين le plan Z 18 و plan de référence. Donc غنستعملو، qu'est-ce qu'on va utiliser؟ هاد اللي مسميه fonction extrapolation. Voilà, l'extrapolation، extrapoler، je ما عرفتش واقيلا واش l'extrapolation. Non, c'est pas l'extrapolation, je m'excuse، ماشي extrapolation. غنستعملو هادي extrusion. Extrusion، l'extrusion، الا لاحظتو هنايا ال dimension كتطلع الجهه الفوقانيه، donc غنديرو inverser هذا، ومن التحت خصنا كيفاش تكون limitée؟ خصها توقف في هاد ال plan هذا، خصها توقف مع هاد، يعني ما dépasser ش هاد ال plan اللي تحت منه. Donc direction، dimension، voilà، type dimension، élément limitant، élément اللي خصها dépasser هو هاد ال plan اللي تحت. Voilà، donc غنديرو OK، sélectionner، نديرو OK. Voilà، مزيان. دابا نتوما كما كتلاحظوا بلي ان عندنا شنو بقى دابا؟ بقى لنا ان دابا هنا الا لاحظتوا ان عندك هاد ال partie هادي هنايا، كاين هاد من بين هنا، من بين هاد ال paroi هذا وهاد ال paroi هذا، كاين le vide، مكاين ماشي عامر داكشي، ما عامرش، يعني راه كيبان. الا درتي من هنا قربتي شويه كيبان لك ce qui existe à l'intérieur من هاد البلاصه هادي، مع العلم ان هادي خصها تكون مسدوده تي. Donc هادي غادي نسدوها، هاد ال partie هادي غادي نسدوها بواحد ال fonction تسابيل remplissage. هادي remplissage. Donc ال remplissage غادي نختارو حنايا هاد ال demi-cercle مع هادي، هي عطاتنا واحد ال courbe contour fermé، هي كيكتب لنا contour fermé، نديرو OK. دابا الا لاحظتو ما بقيناش كنشوفو ce qui existe à l'intérieur بالمره. حتى هنايا normalement، هنا normalement خصنا نشوفو ce qui existe à l'intérieur. Donc هنا vraiment ما خصناش نشوفو ce qui existe، ولكن هنايا هاد ال partie خصها تكون فارغه. Donc هنايا نستعملو داك المنشار ديال قبيله هذا élimination، وغادي نشوفو les surfaces اللي خصنا نحتفظو بهم. غادي نقولو له خصنا نحتفظو بهاد ال surface هادي وهادي. Non، شنو عطانا دابا؟ Voilà، لاحظتو بلي ان ال partie اللي عطاها فيها داك ال transparence هي داكشي اللي existe هذا، ونديرو OK. Voilà، donc هنايا نكونو وصلنا لاخر حاجه درنا في هذا. Bien sûr كاين شي حويجات باقيين ما كملناهمش، ولكن هذا يبقى داك الساعه كل واحد réaliser هم بوحدو. انا باقي ما réalisé تهمش. ان شاء الله si j'arrive à les réaliser يمكن ندير شي فيديو اخر. Donc كنشكركم على حسن المتابعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.